Okay حبايبي، اول شيء كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اول شيء بدي اعتذر منكم اني اليوم فايق كثير متاخر، بس والله العظيم بدي الفئة منكم، البعض منكم يفهموا انه عن جد نحن مو ماكينات. عن جد انه انا احيانا مثلا بيجي على بالي وبيخطر على بالي ما اصور شيء ابدا، تمام؟ يوم راحة الي بعيد عن ال social media، مثل ما انت مثلا بتشتغل بشركه لنقول 6 ايام او 5 ايام ومحتاج يومين راحة او يوم راحة، كذلك الامر بصير معي ومع ايناس. عم نصور كل يوم، كل يوم نفتح لايفات، سنابات، يوتيوب، انا عم سجل اغاني، عم صور كليبات، فعم يصير ضغط علينا. فالواحد بيحتاج عن جد يوم ما يصور فيه او ما يظهر فيه كثير ويقضيه بحياته الواقعية. فعن جد حياة ال social media عم تلغي الحياة الواقعية اللي نحن عم نعيشها، مثل هذا الجردون اللي قاعد عم يطلع علي، بحسه عم يلطشني بس بدون ما انا اعبر. معايا جردون كبير ده، عرفتوا؟ فهي اول شغله. ثاني شغله بدي بارك لاخواتنا الجزائريين وبلد مرتي وبلدي الثاني الجزائر على هالفوز العريق اللي انتصروا فيه. 1 2 3 viva l'Algérie، مبروك مبروك مبروك. فبدي بارك لهم، ومثل ما بيقولوا على الدم سوا، نحن 4 نقاط هن 4 نقاط، على المرحلة القادمة طالعين سوا. وان شاء الله بوعدكم اللعبة الجاية لسوريا واللعبة الجاية للجزائر نشوفها انا وايناس live معكم، تمام؟ احبكم كثير.